يابا شلونك؟ شلون صحتك؟ شلون اخبارك؟ عم ابو محمد، انت تدري ايش يصير لو ما تدري؟ شو يصير يابا؟ عم ابو محمد هذا جايب صاحبته وجاي. إيه. تعرف شنو جايب صاحبته وجاي؟ إيه. صار له 10 ايام يوميا يجيب صاحبته ويجي. اسم الله عليك، وانت هم مريض، اسم الله عليك، انت هم مريض، انا ما اريد امرضك اكثر. يابا صار له 10 ايام. انا وين مو مخليهم هنايا؟ ولد ما مخليهم وانت يعني مدليهم. وين دي يروحون يوميا؟ وين دي يروحون؟ ما ادري ولدك دي يروحون ليه؟ قاعد تشوفهم وين دي يروحون؟ ولهم دي يلتقون بنات، دي يلتقون بنات. يعني حجي وين جايبهم أنا؟ خلوا اوديك عليهم، هم من هناك راحوا. ها عيني، راح اوديك عليهم وتشوف بعينك ايش يسوون، ايش يصير بالبستان مالتك. اسم الله عليك حجي، امشي. يابا. امشي حجي، امشي حجي، حجي دا تشوفهم عيني، ذولاكم وين، ذولاكم وين دحجهم، ايش دا يسوون دحجهم. انا قلت لك، انا علي قلت لك امشي من هناك، امشي من هناك. لا لا. امشي امشي حجي، حجي ذولا، حجي تدري ذولا ايش دا يسوون؟ تدري ايش دا يسوون ذولا؟ الله اعلم ايش دا يسوون ذولا. إيه. فريدك منك تطلع لهم من نايه. ها عيني حجي، من ذاك الطابور اطلع لهم حتى ما يشوفونا. حجي، حجي. هذول حجي دا تشوفهم؟ إيه. دا شوف ايش دا يسوون حجي؟ وينهم وينهم؟ ذولاكم من حجي، يعني شو انا ما علي حجي، هم تشوفهم. يعني تقبلها انت ببستانك؟ تقبلها حجي ببستانك؟ ما يصير تقبلها ببستانك. ما اقبلها. امشي حجي، امشي اليوم. يلا حجي، حجي استعجل لي حجي، حجي. وصلناهم، وصلناهم. وصلناهم. حجينا، انا بعد علي راح اوصلك اليمهم وارجع. قد قد. انا هذا البستان، هذا البستان يابا قد. امانه ما يصير. شنو دا يجيبون بنات؟ الله الله تشخ، ما بقى غير عافيه حجي. تعبان يابا تعبان. اريدك تنعم هاي التوثيه على رؤوسهم. تقبلها؟ انت تتعب على بستانك؟ ما بقى غير العافيه حجي. حجي اسم الله عليك، اسم الله حجي، اسم الله، اسم الله، اسم الله، اسم الله، اسم الله حجي، اسم الله. وصلناهم حجي. حجي وين هو؟ حجي هذول صار لهم 3 ايام هنا يوميا يجون. تقبلها؟ شوف. ساعدك الله حجي، بستانك هذا حجي. ابويا. جاكم هنا، انتم تعرفون من هنا؟ حجي داوود. انا؟ كان عمكم تعرفون شو حجي الله. اخوي عامر اركض الخطر، الله لا تضل. لا يا الله. الله الله الله.